السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية شباب. حبيت أعلمكم عمل format عن طريق flash ال memory. يكون عندك نسخة، مثل الحين أنا عندي Windows 7 موجودة، okay. نروح أول شيء حق البرنامج، راح نحط الرابط إن شاء الله تحت. اسم البرنامج WinToFlash، نضغط عليه double click. بعدين نضغط next. مثل ما تشوفون الموجود لكم طالع كذي. يقولك الاول انك تختار Windows اللي انت حاطه، مثل Windows 7. الحين نضغط ضغطه واحده، okay. بعدين ناخذ select، نروح حق flash memory موجود تشوفونه، هذا انا حاط مسويه وخالص. بس تضغطون ضغطه واحده وتطقون okay، وبعدين next next next، وبعدين راح يطلع لك exit، okay. وراح تسوي طريقه نفس ما تسوي ال DVD، طريقه ال format. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.